الوصول لبريطانيا المتحدة. العوار. مرحبا يا ابو سالم. خشمك في لندن. مرحبا الشيخ المتحدة. ولا نشوف عاد شيء ها؟ انا نشوف راح السعوديين. نرفع الراية. الراية سعودية. شوف ابو فالح، شو اي باب تختار؟ كل واحد مع باب. يلا روح. اقول لك السفرة ذي والله لا هلا وغلا عزيز. يلا حيه. يا مرحبا ومسهلا. الله اكبر. كيف قدام؟ انت بغيت تركب معاه كان سواق بس من يمين. لا توكلنا على الله. مو بلايق يا ابو سالم. اللي مو بلايق تدري وشو؟ وشو؟ اللي مو بلايق وجودك في لندن. انت في لندن. أوه. ما شاء الله تبارك الله، وصلنا السكن. طبعا هذه الصالة وهذا المطبخ، ذي غرفة هنا غرفة نوم. طبعا الواحد ما اكيد يقربها لانها صغيرة على قده، في فيوها معها. طيب نطلع الحين للدور ال suite اللي فوق اللي هو لي انا لحالي. السلام عليكم. السلام. في دور ثاني. السلام عليكم. هلا ابو شعفول. طبعا هذه غرفة اطلالتها معها. هذا suite ابو شعفول. شوف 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 شوف. بل ما شاء الله ما شاء الله. عبود كيف الاجواء؟ زي الفل. اول 4 ساعات ايش رايك فيها؟ 100%. سلها. ما ترد. ما ترد روح. طيب ما تعقب. مرة ثانية 4 ساعات. ما تعقب. استني ثاني مرة عن 4 ساعات. 4 ساعات. 4 ساعات. اوه ابو شباب وقف خلينا نلعب. تسوي سوات بس تبغي تهز الثقل كله برنه. تدري رنة الجوال ومغرياتي كاني الطرقي اللي سامع النذير ذنه. طول طول ذنه اقبلت عودها مليان والريحات واللقى عقب طول البعد لابد عنه. لا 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 خدها فيه مرباع ومصيف ومشاكل ولون تفاح ولا ما ادري وش كان. اتفرع على الموت ابغي الموت ياتي يوم تموت الشجاع ضيعكم. ايش صار زفاف فرق في عالم الاموات والموت والموت سناه وجيت جداني اللي جارهم ما يحس. متعبين الفار تعبات العنة قالوا اللي صدري ضرب سيف الزنادي. لا والله لا يرجعنا حد بس. Good me. Please color. Please color. عبود كيف؟ قص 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 طق ما انت جاي معي هنا تمشي هذا البس البس. في الهايد بارك نشوف البط، وفي بطتين يمشون هنا، بطة طويلة وبطة دبة قشارية. شوف راح اصدق المزرعة تبرد. ذكرتني بايام الدربوية، وقفتي عند المغسلة اتمشى في الهايد بارك وعينت السعد الطويل يسبح، سبحان الله. سبحان الله، وش الحيوانات المخلقة، استغفر الله استغفر الله. شوف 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 شوف، طلي طلي، مرة غادي طلي، مرة غادي ديك، مرة غادي زرافة. شوف ذي تهلا لقيت منه من حاجة يقول ما هي شهور عرب شيء ولا على النشف الكهوة ولا النعيرية. عصافير وابو زيد ابو زيد سدرة نلوذ به من مرهفاتس. ارحب ابو شهران، ارحب. نمسك وش عليكم شوي. نعم شكرا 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 شكرا. يلا حيه، اخبار علوم؟ طيب مرحبا ابو فالح. شفت انه برد، طقمت شو اسمه شتوي. والناس ترى شوف بعطيك مقولة يا ابو فالح. ايش يقول؟ اسف اني شربت بيساري لكن عند الضرورة تحل محرمة، لاني اصور الحين. ما علينا. الناس يا ابو فالح ان سمعت الكلام والله ما تروح ديرة. طقمك مو بزين، طقمك انا ما لبست علشانك انت وياه، انا البس اللي كيف واللي اشوف انه مناسب لي. واين ما البس انا مسعود، اينما اوجد انا مسعود. اي رقم اوقف عنده هو الاول، حتى لو يكون العاشر بيكون مميز. لا انت مشينا. هذا عبد الله الشهراني كفو ولا فيه قصور، بس انه ما يعرف شيء في الديرة ولا يطيع. انا قلت بروح المحل ده، قال ليش نروح المحل هذا؟ زين دقيقة خلنا ليش نروح الديرة هنا؟ زين بنروح الذاق، ليش نروح المكان هذا؟ تعال اذا كلمك عمك ما تمشي. دلبل مرة بصرك انت مرة. ليش عرفت امي؟ ما قلت اروح هنا اروح هنا يا حمار. انا قصدي بس عندي مشكلة مع الوقت. طويلة تمشي من الارض. انا طلعت صار. اجواء ممطره وطالعين الحين رايحين نفطر العصر. ارحبوا ما شاء الله، ارحبوا دلبل ما شاء الله، ابيض واسود كانك فيلم. بكمل الدبة كانك فيلم مصري قديم. سلام. اوه في طرد من طيب؟ وش ذا؟ اصبر في احد امس مسوي شيء في الشقة؟ والله راقدين من الساعة. نعم مواصلين. طيب امسك خلنا نشوف. خلك انا احد يشوف. ما اعرف انجليزي يا رجال. بشر. ايش شوكولاتة؟ عانية. لا لا ما تردها. لا احنا طالعين الحين نفطر، شلون نفطر ما ادري، مسكت معنا نفطر العصر في مطعم اذكره في الحارة، مصفني اياه مبارك الخيري الله يذكره بالخير. يسار في يسار في يمين ان شاء الله، انا عندي ادلة، يسار في يمين في يسار في يمين، اسمها مباركيه. خافوا على الناس من كثر العتب والملام، يكفي ضغوط الحياة اللي يمرونها، يكفي ظروف الحياة اللي يمرونها، والجهول خفوا.